وضع خطير في المغرب، قسما بالله الا وضع خطير. ولا كلشي كيسعى. جيتي تمعن، اللي قاري تيسعى في التيك توك، اللي عنده شي مؤهلات جمالية جسمانيه، سواء كان دري ولا بنت، حيت حتى شي واحد هكا تتشوفو عاجبو راسو، عاجبينو حواجبو، عاجبينو عويناتو وكذا، تتلقاه تيدير التيك توك، تيسعى بديك الطريقة وتنشوفوه. والبنات خلاص حدث ولا حرج، واللي ما قاريش ولا سميتو تلقاه تيسعى في الزنقة. هادشي اللي شفت دابا وانا داخل دابا التيك توك، تنشوف تنلقى بنات سعايه هذيك، ما محتوى ما تح خارج الزنقه، وانا تنلقى واحد المراة هي وجوج وليداتها صغار تيسعى. ما عرفتش، هذا هو المشهد في المغرب. صافي، هادشي اللي كاين. الا جيتي تمعن، الا جيتي تشوف، راه كلشي كيسعى، ولكن كل واحد بطريقته. تكونوا واضحين، يعني راه ناقوس الخطر دوق منذ زمان.